بسم الله في خلقه شؤون. هذا الجزء مولود منذ ساعة ونصف، خلق بعين واحدة سبحان الله. هذه هي العين، وبفم وبدون أنف، يتنفس من فمه سبحان الله. وهذا في مكان وعين واحدة. طبعا هذا المكان في جبل العر مديرية النادرة. لا إله إلا الله. طبعا لحد الآن لم يشرب حليب من والدته، صح؟ أيوة أنا أريد الحين أفقمه. ضروري يتفقون إن شاء الله يعيش بإذن الله. لله في خلقه شؤون سبحان الله وحمده سبحان الله العظيم. هذه العين عين واحدة. ولدى الأخ أحمد الوحيني الذي يمتلك هذا الغنم. نعم. يعني هو ذنب بين الغنم. أنا عجزت، أتت من المرأة والله إلى البيت. والله جاءت للبيت قبل أن تولد. قلت لي جاب تولد الآن جاءت تولد، دخلوها بين الأطلاع. دخلوها ما رجعت لها قد. لازم كلهم يقولوا ما جينا يفكروا، يعني مدي يكفوا هذا الطريق. لا إله إلا الله في خلقه. تاريخ اليوم 2 رمضان سبحان الله وحمده سبحان الله. يوم الجمعة الساعة الثانية بعد صلاة الجمعة. الساعة 2. الساعة 2 نعم. أيوة سبحان الله وحمده سبحان الله. جزاكم الله.